من أراد أن يصلي لا يمنعه شي واحد، وهادي 12 عام ما عمر الإخوان قالوا خصنا نصليو العصر ولا المغرب، قلنا الصلاة 12 عام. لا شيء قبل صلاة العصر، لا شيء قبل صلاة العصر، وأرفع الجلسة لصلاة العصر. ولذا ألتمس منكم السيدة الرئيسة، أن نرفع الجلسة لأداء صلاة العصر لأن امتداد الجلسة كيمشي حتى المغرب مادام أن النهار ولى قصير، فرجاء أن ترفعوا الجلسة لهذا الغرض، شكرا. شكرا، الملاحظة في محلها ونقبلها طبعا. إذن أحد، نعم نقطة نظام؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا بعدا في واحد البلد اللي هو الحمد لله له الحرية الكاملة، وفي الدين ديالنا كذلك حتى هو كيمشي في هذا السياق. من أراد أن يصلي لا يمنعه شي واحد، وهادي 12 عام ما عمر الإخوان قالوا خصنا نصليو العصر ولا المغرب، قلنا الصلاة 12 عام. كنا كنتكلموا على الوقت، اللي بغى يصلي من تحت، وعلى المسافر عنده الحق يصلي بالتقصير إما في الأول وإما في الآخر وما عنده حتى إشكال، والمسجد كاين، بلد مسلم، إمارة المؤمنين، وما يجيش واحد يوجهنا ويعطينا شي درس هنا في البرلمان. السيد النائب اللي طلب شي حاجة نديرو.